كان يا مكان في أرنب صغير اسمه دودو، كان بيحب الألوان. في يوم صحي من النوم لقى قوس قزح اختفى، وقال يا ترى راح فين؟ لازم أدور عليه. دودو شال شنطته ومشي في الغابة. أنا مش هقف، لازم أرجع الألوان لون ورا لون. دودو قابل عصفورة حمراء اسمها رورو. رورو قالت له أنا هديك اللون الأحمر. الأحمر لون التفاح ولون الحب ولون القوة. دودو دخل بستان برتقان وقابل سلحفاة برتقاني اسمها سوسو. قالت له اللون البرتقاني بيخلي عندك طاقة وضحك. دودو قال لها يعني لو لعبنا هنضحك كتير زي اللون البرتقاني. الشمس طلعت ومعاها نحلة طنطون. قالت له أنا هديك اللون الأصفر، لون السعادة والشمس والذكاء. دودو دخل الغابة ولقى ضفدع اسمه فقعوش. فقعوش قال له أنا هديك اللون الأخضر، لون الطبيعة والنمو. دودو قال له لازم نحافظ على الطبيعة عشان تفضل خضرة وجميلة. دودو ركب مركب صغير وقابل سمكة اسمها زوزو. زوزو قالت له أنا هديك اللون الأزرق، لون البحر والهدوء والثقة. دودو قال اللون ده بيخليني مرتاح كأني بعوم في البحر. دودو دخل كهف فيه زهور بنفسجية وقابل فراشة اسمها ليلى. ليلى قالت له أنا هديك اللون البنفسجي، لون الخيال والأحلام. دودو قال لها أنا بحب أتخيل وارسم زي البنفسج. الألوان كلها رجعت تاني وظهر قوس قزح في السما تاني. دودو شكر كل أصحابه اللي قابلهم في الغابة وقال لهم أنا اتعلمت منكم إن التعاون بيرجع السعادة. دودو رجع بيته فرحان، ومن يومها عارف إن الألوان مش بس جمال، دي علم وقيم، والأصحاب هم اللي بيرجعوا البهجة. انضموا لدودو الصغير وما تنسوش اللايك والسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد.